معاكم حسن من سونيك سمارت سوليوشن وحلقة جديدة من حلقات سونيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم منتج جديد من منتجات ايوي لينك، هو سمارت سيركت بريكر. المنتج ببساطة أولا معاه شهادة الضمان تضمن لك حقك من الوكيل، معاك كتالوج الانستول، معاك مفك وتولز وسوكت 485، ومعانا المنتج نفسه البريكر، وهنشوف هنجربه مع بعض ازاي. نبدأ بتوصيله. هنوصل طرف هنبدأ بتوصيله، تركيب طرف الباور، نبرمج. هنفتح برنامجنا ايوي لينك، نعمل إضافة تويك بيرنج، وهنحرك المفتاح الصغير اللي موجود عندنا ونبتدي ندوس إضافة. احنا معانا طبعا امازون اليكسا، بمجرد ما نضيف المنتج هنحاول نشغلها معاه ونشوف النتيجة. I found my device is 708963, and you can control it by saying, turn off my devices 708963. طبعا المنتج معانا هنغير اسمه عشان نقدر نتعامل معاه بسهولة، وهنقدر نسميه أي اسم عربي أو إنجليش زي ما احنا محتاجين. هنسميه في حالتنا سمارت بريكر. done. كده المنتج اشتغل بشكل مباشر. أليكسا turn on smart breaker. أليكسا turn off smart breaker. تمام كده نقدر نستعمله يدوي، ونقدر نستعمل التليفون، ونقدر نستعمل الأمر الصوتي. الموضوع بسيط جدا. تمام، زائد ان المنتج بيقيس معانا باور وكارنت امبير وفولت. كده الفولت عندنا 231. سحب ضعيف طبعا لان اللمبه ليد، وهنحاول نجرب احمال اعلى دلوقتي. نجرب حاجه
ونحملها أعلى ونشوف النتيجة في القياسات عندي. نحاول بس نبعدها عشان التصوير. زي ما احنا شايفين بمجرد ما حطينا حمل أعلى النتيجة اتغيرت بشكل مباشر. هنخف الحمل، نصف المنتج، بالتالي الحمل هينزل بشكل مباشر. تمام. أليكسا turn off my smart breaker. المنتج بسيط جدا زي ما احنا شايفين، طريقة توصيله سهلة، ونقدر نعمل شير لكل السيتنج اللي موجود معانا، ونقدر نعمل سكاجوال، ونقدر نعمل تايمر ولوج تايمر زي ما احنا اتعودنا في كل منتجات ايوي لينك وسونوف. المنتج بيشتغل بريكر، الحمل بتاعه معانا في البريكر الموجود حاليا 80 امبير، وعندنا موجود احمال لحد 125 امبير باختلاف انواعها، 1 فاز، 2 فاز، 3 فاز، نقدر نشتغل عليهم بشكل مباشر. نفس طريقة التركيب، نفس طريقة التشغيل، بس بعد ما نبرمج بنرجع البريس تاني لأصله. تمام. يبقى كده عندنا المنتج جاهز، واشوفكم مع منتج جديد من منتجات سونوف وإيوي لينك.